السلام عليكم. في 8 مارس 2025 قامت سلطات الهجرة تبع لوزارة الخارجية الأمريكية باعتقال الطالب الفلسطيني محمود خليل على خلفية قيادته للحركات الطلابية اللي عملوها الطلبة الجامعيين تنديدا بحرب الإبادة على قطاع غزة وإيقاف دخول المساعدات للقطاع، وهددوا محمود بإيقاف تأشيرته وفصله من جامعة كولومبيا. واللي حصل ده ضمن أوامر تنفيذية وقعها دونالد ترامب في 29 يناير اللي فات بترحيل الطلبة اللي بيقودوا الحركات الطلابية في الجامعات الأمريكية. بس قبل ما نبدا يا ريت تعمل لايك وشير لو الفيديو عجبك، ولو اول مره تشوفني اتشرف باشتراكك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك شعار اول ما ننزل فيديو جديد. جهز قهوتك ويلا. اثار اعتقال محمود خليل ردود افعال واسعه في امريكا، خصوصا في الصحف اللي بتنتمي للحزب الديمقراطي، وفي سياسيين انتقدوا اعتقال محمود زي كريس ميرفي وديك دوربن. وعايز انبه ان كل الممارسات دي بتحصل في عهد السوشيال ميديا، من تجنيد طلبه وتجنيد اعضاء هيئه التدريس عشان يفشوا عن الطلبه اللي بينتقدوا السياسات الامريكيه. هتقول لي هو في فعلا ناس بتفشى عن الطلبه؟ وهل الموضوع ده اول مره يحصل؟ هقول لك لا، مش اول مره يحصل، وانا جاي هنا عشان احكي لك. سنة 2017 أصدر الكاتب الصحفي دانيال جولدن كتابه Spy Schools: How the CIA, FBI and Central Intelligence Exploit America's Universities، أو إزاي أجهزة الاستخبارات كانت بتخترق الجامعات الأمريكية. وعند صدور الكتاب حصل جدل واسع ما بين أطياف الشعب الأمريكي، لأن الكتاب ده بالذات أثبت إزاي أصبحت الجامعات الأمريكية مجرد أوقار للتجسس من قبل وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية CIA. وده دفع أكاديميين كتير عشان يشككوا في مدى الأمان بتاعة المؤسسات الأكاديمية ومدى قدرتها على حماية الطلبة. مع تصاعد حرب فيتنام في الستينات وخيبة الأمل الكبيرة اللي كان حاسس بيها الشعب الأمريكي عشان شبابه بيتبعتوا على حرب وهم مالهمش علاقة فيها، بدأوا الطلاب الأمريكان والأجانب إن هم يحولوا حرم الجامعات لساحات احتجاج كبيرة اعتراضا على حرب فيتنام. والاحتجاجات دي كانت بتحصل في معظم جامعات أمريكا، من أول نيويورك لحد كاليفورنيا، يعني من أقصى الشرق لاقصى الغرب. لكن مسؤولي CIA كانوا خايفين ان شبابهم يتحولوا لقنابل موقوته ممكن تنفجر في وش الامن القومي الامريكي. بعدها بدل ما الحكومه تسمع للطلبه دول، لا، قررت انها تزرع في وسطهم جواسيس من طلبه واعضاء هيئه التدريس داخل الجامعات. سنه 1967 بدا CIA ان هو يعمل مشروع سري اسمه تشاوس، والهدف منه كانت مراقبه اي شخص بيعارض الحكومه. يعني مثلا عندك في جامعه كاليفورنيا في بيركلي سنه 1964 تم اعتقال ماريو سافيو اللي كان عنده شغف بالعداله وما كانش راضي ابدا عن الحروب اللي دخلتها امريكا في شرق اسيا. وماريو سافيو ما كانش الوحيد اللي تم اعتقاله وسط الاحتجاجات اللي حصلت في الجامعات الامريكيه. اكبر صدمه بقى كانت في جامعه كينيت ستيت سنه 1970 لما في احتجاج معتاد من الطلبه اعتراضا على حرب فيتنام دخل الحرس الوطني حرم الجامعه وبدا يفتح النار على الطلاب العزل. في الحادثه المأساويه دي اتقتل 4 طلبه واتصاب 9 طلبه تانيين. في شباب بقى تانيين ما اكتفوش بالاحتجاج، دول كمان عرضوا تجنيدهم المباشر، زي ديفيد هاريس اللي شجع كل الطلبه زمايله ان هم يعرضوا تجنيدهم المباشر زيه، وتم اعتقاله سنه 1969 واتحكم عليه ب2 في السجن. لكن شعب امريكا عمره ما شافه انه مجرم، وكان رمز للنضال وسط المجتمع الامريكي. كل الاحداث دي حصلت فيما يخص حرب فيتنام، لكن بعد الحرب CIA ما بطلتش برضه تتجسس على الطلبه عشان بعبع الشيوعيه اللي جننوا بيه العالم. وبعد ما سقط الاتحاد السوفيتي سنه 1991 بدات الحجه الجديده بتاعه الحرب على الارهاب، وخصوصا بعد احداث 11 سبتمبر. وكل ده كان بيحصل والطلبه الاكاديميين ما كانوش دريانين باي حاجه، لحد ما تم اصدار الكتاب اللي انا بتكلم عنه النهارده، وهو كتاب سباي سكولز لدانيال جولدن. كان بيتكلم عن النشاط الاستخباراتي في الجامعات الامريكيه بشكل عام، لكنه ركز جدا على افعال وممارسات CIA. هي دي يا جماعه امريكا، بلد الحريه والديمقراطيه. وللاسف لسه في ناس مغيبين من الشعب الامريكي مصدقين الكذبه دي، وللاسف في ناس لسه بتقول ان لسه التجسس موجود داخل الجامعات الامريكيه، مع ان الدستور الامريكي بيكفل للمواطنين الامريكان بحريه التعبير. لكن لحد دلوقتي ما تمش اثبات ان في تجسس على الطلبه في الوقت الحالي. لكن مش هتفرق مع المخابرات والحكومه، اذا كان عملوا كده مع المواطنين الامريكان هيفرق معاهم الاجانب. وهو ده اللي ادى لاعتقال الطالب الفلسطيني اللي من اصول سوريه محمود خليل. وده طبعا اللي هيزيد في ظل عهد الرئيس اللي عامل فيها مجنون دونالد ترامب ووزير خارجيته ماركو روبيو، اللي هيخلونا نتحسر على ايام جو بايدن وانتوني بلينكن. اخيرا يا جماعه خلصت يعني انا بصور ما بين احنا دلوقتي الساعه 12 او داخل على 1 يعني،
وبسجل في الوقت اللي قبل السحور على طول ده. عموما كل سنه وانتم طيبين يا جماعه ورمضان كريم. انا نزلت فيديو في اول 5 ايام من رمضان، اللي هو الفيديو اللي نزل يوم 5 رمضان، بس مع الفيديو ده كان متصور من قبل كده، عشان كده نزلت تنويه في الفيديو ان انا صورت الفيديو ده قبل رمضان. ولكن مع رمضان انا مش عارف الصراحه الفيديو ده هيخلص مونتاجه امتى، ولكن هحاول على قد ما اقدر انا اخلصه باقصى سرعه، لان الموضوع ده ممكن يفرق جدا في المشاهدات في القناه. وما تنسوش ان اغلب اللي بيتفرجوا على الفيديوهات مش مشتركين في القناه، فريت لو مش مشترك في القناه تنزل تحت تدوس اشتراك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك اشعار اول ما ننزل فيديو جديد. عموما الفيديو جاي ان شاء الله هيكون على مسلسل ذا دروب اوت، والمسلسل اللي اتاجل مرتين، مره عشان البحث ومره بسبب اللي حصل لمحمود خليل. فان شاء الله الفيديو اللي جاي ان شاء الله الاسبوع الجاي هيكون عن اليزابيث هولمز ومسلسل ذا دروب اوت اللي بيحكي عن سيرتها والشركه او النصابيه بتاعتها يعني. كده وصلنا لنهايه الفيديو، ما تنساش اللايك والشير سبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك شعار اول ما ننزل فيديو جديد. يا ريت لو عندك تعليق على كلام اللي احنا قلناه النهارده عن التجسس في الجامعات الامريكيه يا ريت تكتبه تحت في التعليقات، ولو عندك اي موضوع تاني حابب انا اتكلم عنه يا ريت برضه تكتبه تحت في التعليقات. كان معاكم مصادر، اشوفكم في حلقه جديده وفيديو جديد. سلام.